شنو دا تسوي هناك؟ ما لك علاقة حبيبي، ما لك علاقة. دا تسوي هناك اقول لك. ايش عليك انت؟ صار 50 مرة حذرتك. حبيبي تاكل بلط والله. قلت لك لا ترمي، ترى يجي امر سرية من هناك. ما لك علاقة حبيبي، ما لك علاقة. مو عوالي هناك. ما لك علاقة. اقول لك 50 مرة قلت لك، وها شنو بيدك؟ تاكل بلط حبيبي، ما سويت. ادري يا معود لا ترمينه. ما لك دخل حبيبي. زين تعال على الصفحة خلينا نتفاهم. توكل بالله اقول لك. تعال انت مو راح اخابر امر سرية. توكل بالله، توكل بالله. لك ذيك المرة قوة فضت، تصوير موجود، يلا تصوير موجود. توكل بالله حبيبي. هسه تصوير موجود وعود انكر، هسه راح اخابر امر السرية. توكل بالله. وهذا العتاد من جايب العتاد؟ ما شغل من بغداد. من بغداد؟ بغداد ما شغل. لا تكتلنا يا معود. ما لك دخل حبيبي، ما لك دخل، توكل بالله. توكل بالله حبيبي. وعلي راح اخابر حتى علم من الوطني. حبيبي وين ما تخابر خابر، علي ما تخابر على القوة ضاربني، ما يهمني حبيبي، توكل. يعني ما تخاف؟ ما اخاف. انت منين؟ انت منين؟ حبيبي ما شغلتك. شلون طبيت؟ ايش فهمني شلون طبيت؟ ما جاي من بغداد ما شغلتك. لا تكتلنا يا معود. ما لك دخل حبيبي، ما لك دخل. والله ترجع هاي، لا تكتلنا اقول لك. اقول لك خلاص خلها مني.